مرحبا جوارو، هين چونن رحاتن؟ امرو دو کاتن مطبخ خو، ام كي فيديو عجار تشيكن، ام كي هرو كندريميس تشيكن. هاليوم بدنا، وكيفكن، كيف احوالكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. هاليوم بدي اساوي قرع. هون عندي وهون عندي البصل عم بتحمص، ضفت عليه شوية زيت وحاجة هيك. هون عندي بصل وفليفلة فرمتهم، حطيت على النار. وعندي هون بندورة، وهون هاي جبت قرع من بستان. هلا بدي افرم هاي قدامكم هيك واحد، يعني كله بيعرف يفرموا. جيزونن بيكون دريميس شوي كيف. هذا القرع الطويل هذا. وجبت وحدة كمان بدي اسوي مربى. هاي جبت من بستان عند قرايبنا. هاي أول مرة بدي أعمل هالقرع لأني ما عم بشوفها هون، لا ناكلها. وعندي هون بندورة، وعندي فلفلة حمراء، وبص فلفل أسود، وعندي هون ملح نسيت أضيف عليه، ما هو كتير لأني طبعا هون محمص. هلا بدي اضيف عليها قرع. بسم الله الرحمن الرحيم. في منهم بيحطوا حمص، اذا بدهم ياكلوا حمص فيهم في عندي، اذا ما بدهم ياكلوا ما بضيف عليه، انا ما بحب زيادة فيها حمص. كرمال شخص واحد ما يصير الثاني ما بياكل، لاني كثير تازة. بدي اضيف عليها بندورة كمان، خليه يشرب شوية ملح هيتملح القرع. هلا بدي اضيف عليها بندورة، اشوف اذا كثيرة كمان ما بدي اضيف. كم اكتره مبالي هيك حاج. هلا قدامكم بضيف عليها فليفلة حمراء لاني ضفت عليها فليفلة خضراء هي حدة، وبدي اضيف عليها فلفل اسود، وضفت عليها ملح. إذا بدهم حمص بضيف عليها حمص كمان، إذا ما بدهم ما بضيف. خليكن معنا للأخير خطوة بخطوة. مرحبا، ماشي بخو خالوس كر هو ما هونو تقديم كر امنو كوكو سوك داوي خوجي تاكني. بسم الله الرحمن الرحيم. هابو ما داو كري، هابو بيبوزا، اي بيبوز دبارو خور بيبوزا. هاف جينوني مايا، بو بيبارنا. وطبعا مبارك بو ازين نوكو تيكمي، بس بو ام نوكو تيدونوخن، ما شاء الله ساكا، بوسترمي ما هونوبي. شوفوا كيف صارت، ما احلاها البندورة. كتير بندورة كان حمرا، طلعت طبخ كويسة. وبهالمقادير اعملوه كتير طيبة وكتير كويسة. وصحتين وهنا على قلبي وعلى قلبكم. شوفوا هون عم بغلي البليلة، جبت 8 عم بغليهم، جبت هدول من ليدل، كل واحد يورو ونص. وهلا هون المقادير صار طيبة وصار كويسة، اعملوا بهالطريقة مالكن خسرانين فيه. يا أهلا وسهلا فيكن، ولا تنسوا لي like واشتراك، وأنا بقلكن فيه. ويعطيكم العافية. bye bye.